السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كي بقيتو مزيان؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير الحمد لله والشكر لله. نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وصحه جيده ان شاء الله يا ربي. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. المهم البنات، هذا النهار خرجنا تبارك الله ما شاء الله، الدنيا غزاله وكانت الشميشه تبارك الله، حد الشمس يعني تقول الصيف. خرجنا ان شاء الله يا ربي. هكا مشينا للسد. هذا السد هذا فيه الطبيعه، فيه الماء تبارك الله، فيه الربيع، فيه اللي بغيتو كاين تما. كاينه طبيعه غزاله تبارك الله ما شاء الله. هكا كنا نبدلوا الروتين ديال الدار ونخرجوا شويه. المهم البنات، هكا طريق تبارك الله، راني كما قلت لكم طريق تبارك الله ما شاء الله غزاله. المهم مشينا للسد. هذا السد هذا سميتو سيدي شاهد. هو قريب المكناس، قريب الفاس، قريب المولى يعقوب بزاف. المولى يعقوب قريب له بزاف. والطريقه الكبيره اللي كتدخل ليه كاينه من فاس لتطوان. كاينه في البلاكه وهذاك الشيء، كاين فاس تطوان، وكاينه واحد دخله، واحد الطريق تديلو. هانتوما تشوفوا معايا دابا هنايا راه قربنا ندخلوا لداك الدخله. لوحه التعاونيه كاينه تما، تيقولوا لها تعاونيه موسى بن نصير. صافي كيدخلوا عليها تما. كاينه واحد هكا الطريق كيدخلوا عليها، راها كتدي للسد نيشان. تبارك الله كيجيو الناس من المدن تبارك الله. راه كيكون عامر بحال هكايا. هذا النهار هذا كانت الشميشه، راه تبارك الله لقينا عامر. وعاد مشينا حتى العشيه لقينا عامر تبارك الله. الناس كاينين تما، كيجيو تيتغداو تما، كيجلسوا تما، في الصيف تيجيو يعوموا تما وداك الشيء. المهم طبيعه غزاله تبارك الله. هكايا الواحد يكون جالس وهذا يمشي لتما، كاينه ماشي مشكل، الدنيا غزاله. بالخصوص نهار الحد السبت والحد كتكون عامره الدنيا تما. المهم دازت خريجه زوينه تبارك الله ما شاء الله. صافي هذه الطريق اللي كتدي لتما. وكاين ملي كتمشي من مكناس كاينه الطريق ما تتوصلش حتى لفاس. قبل ما توصل لفاس كاين واحد الطريق اللي كتديرو نيشان، كتخرج في الجهه ديالو نيشان بلا ما تدوز حتى لفاس. لا، كاينه طريق تتدي قريبه ليه. المهم تتخلي طريق فاس كتمشي هكا وكتدور على طريق واحده اخرى كتدي لهذا السد هذا. هاد الطريق هذه هي اللي قربنا ندخلوا طريق فاس، وحنا ندوروا الطريق هذه بوحديتها كتديلو. يعني طريق هكا قصيره دغيا دغيا كتوصل له. طريق زوينه. هانتوما كتشوفوا كيف دايره الدنيا تبارك الله غزاله تبارك الله. كلشي زوين. هاد الوقيته هذه اصلا تتكون الدنيا زوينه، والواحد يخرج يفوج هكايا ما فيها باس. الواحد يخرج يبدل الروتين ديال الدار.
صافي البنات، هنا راه قربنا السد شويه. المهم الطريق الكبيره كما قلت لكم اللي من فاس تطوان، هذه هي الطريق الكبيره. وهنايا تبارك الله راه كاين الخير، هنايا تبارك الله راه غير الفلاحه، كاين الفلاحه اللي فيها الزراع، داك المهم الفلاحه كامله كاينه هنايا تبارك الله. هنا الخدمه ديالهم هي الفلاح. صافي يا البنات، هكا نتمنى هاد الخريجه هذه تعجبكم. الا عجبكم بحال هكا يا خريجات وهذا، تخليو لي كومونتير وتقولوا لي يعني راه عجبنا هاد الشيء هذا. الا عجبكم هكايا نبقى ندير لكم دائما خريجات بحال هكايا ان شاء الله. هكا نبدلو شويه من الطياب، من كل مره نديرو شويه ان شاء الله يا ربي. هنا قربنا للسد تبارك الله، الدنيا تما غزاله. هنا رحنا وصلنا، احنا مشينا قرب في العشيه، يعني الشمس بدات كتمشي. هنايا واحد الجهه اللي شي شويه مقاده في هذا السد هذا. المهم شويه بداو كيقادوا فيه. المهم لقينا عامر تبارك الله. كانت خريجه زوينه. هانتوما كتشوفوا على منظر زوين، طبيعه تبارك الله غزاله ما شاء الله. صافي هكا هنا تبارك الله. هاد السد هذا راه مالح، هاد السد هذا راه مالح وفيه الحوت ديالو كيكون بنين، كيكون غزال تبارك الله. هذا السد هذا الناس تما كاين كيصيدوا الحوت. هانتوما كتشوفوا كيصيدوا تما الحوت وكيبيعوه تما، كيطيبوه تما. بغيتو تمشيو تاكلوه تما تاكلوه هكا يمقلي، كيديروه مقلي، كيديروه مشوي. بغيتي تشريه وتديه هكا كاين خضر. المهم الناس ديال تما كاينه كيخدموا فيه، كيصيدوا الحوت وداكشي. تبارك الله ما شاء الله على حوت غزال. وكثر لا طيبتو تما وكليتوه تما تيجي هذيك على هضره عليها كيجي غزال تبارك الله. تما راه كاينين الطبالي، كاينين الكراسه، كاين كلشي كيطيبوا تما، كلشي كيديروه لك تما كاينه. تاكلي تما وهذا وتمشي بحالاتك تجي زوينه. واللي بغى يدي معاه للدار راه كيدي. المهم هاد السد هذا راه مالح لحقاش حداه الملحه، حداه ديك الجبال ديال الملحه وداك الشيء. المهم هاد السد هذا مالح والحوت ديالو يعني بحال ديال البحر زوين تبارك الله. هانتوما كتشوفوا هنا راه كاين واحد الدوار من داك السد اللي راه كيمشيو غير الناس غير في داك الفلوكه وتيجيو فيهم، ما عندهمش طريق منين يدوزوا. شتي على مناظر زوينه تبارك الله. او كما قلت الناس ديال الدوار تما هما اللي تيخدموا تما كاينه في السد كيصيدوا الحوت. هذه هي الخدمه ديالهم تما كاينه اولا الفلاحه. هادشي اللي كاين.
المهم راه ملي كتمشي لتما كاينه كتفوجي الصراحه الله زوين زوين، ما يعقدش الواحد ويمشي يشوف تما الدنيا كيف دايره. كما قلت راه كانت الدنيا عامره، راه بدرا باش صورنا غير الماء وداك الشيء، ما قدرناش نصوروا الجهه اللي فيها الناس وداك الشيء. صورت غير البلاصه اللي خاويه ما فيهاش الناس. كاينين الفلوكه بغيتي تدخلي في وسط، يدخلوك هكايا في وسط الماء هكا، كتركبي معاهم في هاد الفلوكه هادو، كتدخلي كتضربي دويره في وسط هاد الماء وتخرجي. المهم راه منظر زوين تبارك الله ما شاء الله. اللي بغاو يفوج قريب الحال، ما بعيدش بزاف، هو الواحد يخرج شويه بكري باش يجلس شويه تما. صافي هذه هي الخريجه ديالنا، نتمنى تعجبكم ونتمنى تقبلوا على هذا الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله. المهم انا عجبني الحال فاش خرجنا لتما، لحقاش بلاصه زوينه، بلاصه زوينه تبارك الله. وهكا الناس ما غاديش يخرجوا في هاد كورونا هادي، ما غاديش يمشيو شي بلاصه بعيده، ما غاديش يمشيو هكا شي بلاصه. اللهم يمشي الواحد هكا البلاصه قريبه ماشي مشكل. الله يجعل ربي يحيد علينا هاد الوباء ويشافي كل واحد، الله يجعل ربي يشافي يا رب العالمين. صافي هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم بلا ما نطول عليكم ونبقى بزاف ديال الهضره. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا على الفيديو. المهم الا عجبكم الفيديو بحال هكايا خليو لي كومونتير، وان شاء الله نبقى ندير خريجات هكايا ان شاء الله يا ربي. وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا، بسلامه عليكم، تبقاو عليا خير، سلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.